السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم ازاي نحمل بيئة تطوير الاردوينو IDE من على الموقع الرسمي لموقع الاردوينو. نخش على الموقع الرسمي بتاع الاردوينو Arduino.cc، وبعد كده نضغط على التاب بتاع الداونلود، وبناء على نظام التشغيل اللي انت شغال عليه سواء كان ويندوز او لينكس او ماك، تقدر تختار اللي انت شغال عليه. انا شغال على ويندوز فهختار ويندوز، والصفحة دي هدوس جاست داونلود، وكده التحميل هينزل. وبعد ما ينزل ان شاء الله هينزل بالشكل ده، هينزل ملف صيغة الملف ده، نفتحه عشان نسطب البرنامج ونتبع خطوات التسطيب زي ما هي موجودة. زي ما احنا شايفين بكده يكون انتهى تسطيب برنامج الاردوينو IDE، وظهرت الايقونة بتاعته على سطح المكتب زي ما احنا شايفين. نقفل التسطيب، بعد كده نفتح البرنامج. وكده تظهر لنا الصفحة الرئيسية لبيئة تطوير الأردوينو. أتمنى يكون الشرح أفاد الجميع.